السلام عليكم ومرحبا بكم حبوبات قلبي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. حبيت نقول لكم ان شاء الله تدعموني، تتقاسموا la vidéo مع عائلتكم وحبابكم، ان شاء الله باش تكبر قناتنا ويزيدوني ان شاء الله انا تاني في حماس. رايحين ان شاء الله نبداو اليوم في مطبخ ام زكريا، رايحين نديرو غريبيه بالكاوكاو. صدقوني يعني واش نقول لكم، راكم تشوفوا مكونات اقتصادية بحبه بيض، يعني كاس بحبه بيض رايحين نديرو يعني غريبيه ولا اروع، والله العظيم تذوب في الفم. صدقوني انا وحده يعني عن نفسي نحبها بالبزاف، ما مع عائلتي في الدار تشرب مع لاتاي، تشرب مع القهوة، يعني رائعة. نبداو على بركة الله. واش نحتاجو؟ نحتاجو حبه بيض، ملعقة صغيرة فانيليا، نحتاج هنا كاس كاوكاو. الكاوكاو هنا راني يعني حمصته في الفرن ومن بعد رحيته رقيق، كاس زيت، كاس سكر، كاس زبدة دايبه، وحده تاع la levure. وهنا عندي la farine باش نلم la farine يعني عيني ميزاني. راح نبداو على بركة الله، بسم الله. هنا درت حبه البيض، واش راح نزيد عليها؟ راح نزيد عليها السكر. واو كاكاو. نخلط. نخلطها مليح، نزيد عليها كاس تاع زيت، هكذا، نزيد عليها كاس تاع la margarine، نخلط مليح باش تنسجم المكونات مع بعضها. راح نزيد كاوكاو، نزيد la vanille، راح نزيد الفرينة، فينا هكذا. ماما أين هي دختي؟ تمام. هكذا راح نزيد وحده la levure. البنات هنا la levure تاعي هنا بغيت نوضح لكم باللي فيها 16 غرام. شوفوا نتوما كي ديروا زوج تاع la levure، يعني زوج تاع la levure. هنا تاعي راه فيها 16 غرام، مانيش عارفه تاع البلاد الا فيها 7 ولا، المهم الا كان فيها 10 وقيل فيها 10، الا كان فيها 10 ديروا 1.5، والا كان فيها 7 ديروا زوج. هنا راح نحاول نلم العجينة بيدي، دروك راح نخدم بيدي نلم العجينة ونعاودو نتلاقاو. السلام عليكم البنات، ها هي العجينة تاعي بعد ما يعني لميتها. هنا البنات ها هي العجينة تاعي حليتها غير بالعقل. وهنا عندي هاد l'emporte-pièce، انا راح ندير نشكل هليلات بهاد الطريقة هكذا، ونحطهم في ال plat تاعي. ندير ورق الطهي ونحطهم، دوك نحطهم باش نوريكم الطريقة برك هكذا. هكذا راني دايرة. plat تاعي درت له ورق الطهي ونحط الهليلات تاوعي. يعني كما راكم تشوفوا البنات، شوفوا الهليلات يعني السمك غليظ شوية ماشي رقيق. صدقوني يجي ذوق رهيب، جربوهم البنات. هكذا نكمل انا. نزيد ندهنهم من الفوق بالبيض ونرشهم شوية كاوكاو من الفوق يعني للتزيين، ولا كما تحبوا باللوز تحبوا. المهم انا نحب نكمل بالكاوكاو puisque درتهم بالكاوكاو، راح نكمل بالكاوكاو ونعاودو نتلاقاو. هنا البنات درت عجنه واحدة اخرى باش نوري لكم كيفاش. هنا الا نتحلت يعني غير بصبعتيكم وعاودوا عدلوها هنا، وراكم تحلوا فيها غير بالعقل، يعني تحلوها غير هكا غير بالعقل، نحلها غير بالعقل. الا تشقت من الفوق يعني ماشي. والفرن تاعي راهو يسخن هكا. قلت لكم من يعني لازم نغلظها شوية، ما راحش نرققها. ونبدا نشكل عاود في الهليلات تاوعي. هكا نبدا نشكل في الهليلات تاعي. انا نكمل البنات ونعاودو نتلاقاو. ها هو البنات شوفوا راني كملت الكمية تاعي. هنا درت حبه بيض يعني كاملة، ما راحش ندير الصفر وحده ولا الابيض وحده، حبه بيض كاملة. هنا راح ندير فوق غريبيه الكاوكاو تاعي او الهليلات تاعي. هنا الشكل البنات انا بانت لي على هذا الشكل، يعني عجبني هذا الشكل، كنت ندير هذا الشكل. نتوما والاختيار تاعكم، بغيتوا اي شكل اخر ديروا اي شكل اخر. صدقوني البنات تجي يعني قلت لكم تجي رائعة، تذوب في الفم وزيد تقطع ما شاء الله. انا دوك نوري لكم دارت لي زوج سنيوات هاك وشوية، وكما شفتوا يعني ما فيها لا تعب لا والو، تم ديروها. ها هي دروك ندير لها شوية كاوكاو من الفوق عاود، هنا غير الزينة هكا. انا نكمل نوريكم شحال دارت لي البنات ونكمل وندخلها للفرن 180 درجه. شوف هذا plat واحد اخر، وها هو ال plat الثالث. ال plat الثالث bon دارت زعما حبيبات هكا. صدقوني يعني تجي بنينه وتجي الله يبارك زاكية، وتتحضر يعني في دقائق كما راكم تشوفوا تمتمه، وانتم كملتوا معاها. انا نكمل البنات، راح ندخلها للفرن 180 درجه ولا 180 درجه. كي تشوفوها شدت روحها تحمرت شوية نحوها. اهلا بكم حبوبات قلبي. ها هو شوفوا الغريبيه قلت لكم تاع الكاوكاو تاعنا كيفاش دايرة، يعني صدقوني لا تقاوم. عن نفسي لا اقاومها والله العظيم، غير تجي رائعة. شوفوا كيفاش تنتفخ، قلت لكم يعني كي تحلوها ما ترقوهاش. شوفوا كيفاش تنتفخ، كيفاش تتفتح. شوفوا يعني صدقوني تجي رائعة. نفتح لكم وحده، شوف مهشه. جربوها البنات ورجعوا لي الخبر برك، خلوا لي في التعليقات، خلوا لي كي ديروا. راكم تحطوا لي غير في ال groupe، بصح في التعليقات ما رانيش نشوف خدمتكم. المهم البنات ان شاء الله تجربوها تعجبكم وتدعوا لي معاكم. والله غير شفتوا في نصف ساعة وانتم كملتوا معاها، خفيفة ظريفة وبنينه. شاء الله تجربوها وتدعوا لي معاكم، كل مرة نقولها لكم. تشتركوا على القناة، والسلام عليكم الى وصفه اخرى ان شاء الله.